يا الله، انقطعت ذريتك يا ابو عامر، وما راح يكون عندك ولد يحمل اسمك. يا رب ساعدني يا الله، ساعدني يا رب العالمين. 7 سنين وانا عم بربيه، مفكره ابني، طلع مو ابني. والله حبيته، حبيته كتير، حبيته لأني مفكره ابني وطلع مو ابني. ساعدني يا الله. الولد مظلوم يا ابو عامر. عم تبكي؟ مو شي ببكي لك اختي؟ والله شي ببكي، بس البكي للنسوان يا اخي، مو الك. وانت رجال وسيد الرجال كمان. الحق معك، بس الله يخليك يا شهيرة تركي، تعبان تعبان كتير. الشي اللي صار انت مالك ذنب فيه. لا، أنا المسؤول يا شهيرة، أنا المسؤول، أنا الرجال. هي إذا غلطت ما بتنلام، لأنه الفرس من الفارس، مو هيك بيقولوا؟ الناس كلها بتعرف مين أبو عامر. معك حق، بس أنا وياكي مو بقلوبهم لحتى نعرف شو عم يحكوا. شهيرة اتركيني، أنا تعبان. وكل الله، وكل الله يا أخي، وقل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. وأنت إنسان مؤمن، والمؤمن بيصبر على الشدائد. الشغلة بدها شوية صبر لحتى تنساه. تعال معك، والنعم بالله، والنعم بالله يا أختي. خلاص راح أعيش هيك بدون ولد، ما عاد بدي أولاد. أنت لازم تروح على المستشفى وتتعالج. ليش الأولاد لك شهيرة؟ ما عاد بدي، أنا عقيم. أنت ما رحت على المستشفى، ولو رحت كنت عرفت إذا بتجيب أولاد ولا لا. ها معك، ماني رايح لا مستشفى ولا لدكتور ولا لحدا. أنا كرهت الأولاد يا شهيرة، ما عاد بدي أولاد، خلص ما عاد بدي. يا رب.